It's very dangerous, brother. والله يا أخي خطر زيادة ما يروح. ممكن هذا شكل بيت مشكلة. Today heavy rain in UAE city Al Ain 11/1/2020. It's very heavy rain. تعال يا مصطفى شوية. Oh my god. Oh my god. يا ربي. تعال جانب العربية. والله حسب يا والله لو نزلتها تحت ما تطلع لفوق. تعال ابو الشيخ. الله أكبر. استغفر الله العظيم.